السلام عليكم مشاهدين، كدايرين؟ ياك بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال وعواشركم مبروكه ويدخل عليكم رمضان بالصحه والسلامه وباش ما تمنيتوا ان شاء الله. اليوم نقدم معكم واحد البريوش القرص كاع كنحتاجوهم في رمضان وكنبغوهم ونتمنى ما يعجبوكم ان شاء الله. سمحوا لي راني شويه ضاربني البرد. هنا عندي 2 سليف ديال الفورص ديال الطحين ديال الفورص، عندي معلقه ديال الخميره ديال الدار، ملحه، عندي هنا شويه الزبده، وعندي نص كاس ديال الزيت ديال العود، زيت ديال الزيتون، ونص كاس ديال السنيده، وبيضه، ونخلط العجينه. بقاو معايا. نبدا قولي كيف كافة البشر باسم رحيم الرحمن، خالق كل شي مزيان، وصلاتي احلى النبي العامر، وجهه بضياء الجنان، وصحابه في كل زمان. يا بنت السلطان انا خديم وانت صاحبك بالشان، بيني وبينك بيبان زهر الدفلة. بعد ما خمرت لي العجينه هي هذه، وانا نحيد منها هذاك البرد اللي فيها لداخل ديك الهواء، وهنا نشكلها على حساب قريصات. اسمولي داك الزهر كيف بلوغك في مكان كله جندو جدران. يا بنت السلطان يا بنت السلطان يا بنت السلطان، فينا البر والإحسان. يا بنت السلطان يا بنت السلطان يا بنت السلطان، فينا البر والإحسان. ألا بأس أيلي ألا بأس ألا بأس، الحب والهوى معذب شي ناس. ألا بأس أيلي ألا بأس ألا بأس، الحب والهوى معذب شي ناس. أوليدي أيلي أوليدي يا وليدي ما صبرتي ما كابرتي. أوليدي أيلي يا وليدي يا وليدي ما صبرتي ما كابرتي. يا بنت السلطان يا بنت السلطان يا بنت السلطان، فينا البر والإحسان. انا بعد ما شكلت قريصات راه 2 سليف ديال الفورص خرجوا لي 16 حبه. نبدا قولي كيف كافة البشر باسم رحيم الرحمن، خالق كل شي مزيان، وصلاتي احلى النبي العامر، وجهه بضياء الجنان، وصحابه في كل زمان. يا بنت السلطان انا خديم وانت صاحبك بالشان، بيني وبينك بيبان زهر الدفلة في الكون قايمة، زينك شحال يبان مرار وعذب شبان. مسارك كله فوحة بالعطار ولباسك كله الوان، تبتيني بعنان فقري رسمو لداك الزهر كيف بلوغك في مكان كله جندو جدران. يا بنت السلطان يا بنت السلطان يا بنت
السلطان فينا البر والإحسان. يا بنت السلطان يا بنت السلطان يا بنت السلطان فينا البر والإحسان. ألا بأس أيلي ألا بأس ألا بأس الحب والهوى معذب شي ناس. ألا بأس أيلي ألا بأس ألا بأس الحب والهوى معذب شي ناس. أوليدي أيلي يا وليدي يا وليدي ما صبرتي ما كبرتي. أوليدي أيلي يا وليدي يا وليدي ما صبرتي ما كبرتي. يا بنت أنا بعد ما دهنت الكريصات ديالي زينتهم بشوية اللوز، عندي شوية اللوز مهرمش وزينتهم بيه. نتمنى ما يعجبوكم ونكون خفيفة على قلوبكم إن شاء الله. نبدا قولي كيف كافة البشر باسم رحيم الرحمن خالق كل شي مزيان. وصلت أحلى النبي العامر وجهه بضياء الجنان وصحابه في كل زمان. يا بنت هنا المشاهدين نشارك معكم واحد العصير درته بمكونات بساط وكيكونوا في كل بيت. عندي 2 ليمونات، عندي 2 تفاحات، وعندي حامضة، فيترو ديال الماء. بعد ما نقيت الليمونات نقيت التفاحات درت معهم نص كاس ديال السنيده وطحنتهم، وانتم تشوفوا الشكل النهائي ديالهم. راه كيجوا زوينين مع رمضان، راه جاي رمضان حنايا موجهين ليه وقرابين ليه، ان شاء الله يدخل بالصحه والسلامه. العصير ضروري منه، هذا مكونات بساط. يا بنت السلطان يا بنت السلطان يا بنت السلطان فينا البر والإحسان. ألا بأس أيلي ألا بأس ألا بأس الحب والهوى معذب شي ناس. ألا بأس أيلي ألا بأس ألا بأس الحب والهوى معذب شي ناس. أوليدي أيلي يا وليدي يا وليدي ما صبرتي ما كبرتي. أوليدي أيلي يا وليدي يا وليدي ما صبرتي ما كبرتي. يا بنت السلطان يا بنت السلطان يا بنت السلطان فينا البر والإحسان. نبدا قولي كيف كافة البشر باسم رحيم الرحمن خالق كل شي مزيان. وصلت أحلى النبي العامر وجهه بضياء الجنان وصحابه في كل زمان. يا بنت السلطان أنا خديم وانت صاحبك بالشان، بيني وبينك بيبان زهرة دفلة في الكون قايمة زينك شحال يبان مرار وعد بشبان. مسارك كله فوحة بالعطار ولباسك كله الوان، تبتيني بعلان فقري رسمو لداك الزهر كيف بلوغك في مكان كله جندو جدران. يا بنت السلطان يا بنت السلطان يا بنت السلطان فينا البر والإحسان. يا بنت السلطان يا بنت السلطان يا بنت السلطان
مسكين وبرون حسان. ألا باس أيلي ألا باس، ألا باس الحب والهوى معذب شي ناس. ألا باس أيلي ألا باس، ألا باس الحب والهوى معذب شي ناس. أوليدي أيلي يا وليدي يا وليدي، ما صبرتي ما كبرتي. أوليدي أيلي يا وليدي يا وليدي، ما صبرتي ما كبرتي. يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، يا بنت السلطان.